Un tableau est un ensemble d'éléments de même type، يعني الشرط المهم هو de même type، يعني نفس le type. Par exemple، عندنا واحد le tableau فيه 5 cases، la taille ديالو 5. واش تتعني de même type؟ De même type تعني الا كان la case الاول par exemple int، donc les cases كاملين خصهم يكونوا int. هذه هي de même type. ويلا كان la case الاولى كانت par exemple float، يعني فيها الفاصله، donc كاع les cases الاخرين خص يكون فيهم الفاصله بحال هكا، يعني كاع يكونوا float. ويلا la case الاولى كانت par exemple char، يعني فيها حرف، donc كاع les cases الاخرين خص يكون فيهم حرف. هذه هي de même type، وهذا هو التعريف ديال un tableau. Donc غادي نجيو دابا نشوفو un tableau كيفاش كيتكتب. Par exemple، هاد le tableau غادي نسميوه حنايا T. Par exemple، غادي نحسبو شحال فيه من case. فيه 5 cases، donc غادي نجيو نحلو جوج معقوفات بحال هكذا، وغادي هكذا كيديكلارا un tableau. غادي نكتبو في الوسط هنا la taille 5 بحال هكذا. واحد القضية أخرى، عندنا كل case هنايا، كل case عندها l'adresse ديالها. Par exemple، غادي نعتبرو هاد les éléments فهاد le tableau، مثلا 52، بحال هكذا. نعتبرو هاد les cases، هاد les éléments. هاد les éléments هنايا، كل case ولا كل élément عنده l'adresse ديالو، يعني كل case عنده l'adresse ديالو. L'adresse ديالو ديال الطابلو كيبدا ديما من ال zéro. La case هادي 52، l'adresse ديالها هي zéro. هاد la case الجوجة، l'adresse ديالها هي un. La case الثالثة، l'adresse ديالها هي deux. La case الرابعة، l'adresse ديالها هي ثلاثة، وهكذا. الا par exemple انا بغيت نعني 56، بغيت نهضر على 56، واش غادي نجي ندير؟ بغيت نقصد 56، غادي نجي نكتبها بهاد الطريقة دي، نحل جوج معقوفات وغادي نكتب في الوسط المعقوفات، نكتب l'adresse ديال 56 اللي هي deux، نكتب deux بحال هكذا. هاد الكتابة كتعني لي 56، المقصد 56. إلا بغيت نهضر غير على l'adresse بوحدها، l'adresse بوحدها غادي نكتب غير deux. هادي كتعني l'adresse ديال 56، يعني ديال هاد la case. Donc هادي كنعنيو بها l'élément اللي في وسط la case. بصح هادي اللي هي هادي deux كنعنيو بها غير l'adresse. Donc بشكل عام كنكتبو السمية ديال le tableau اللي هي T، ونكتبو هنا في الوسط l'adresse ديال كل case بغينا نقصدوه. بغينا نقصدو 48، غادي نكتب 3. بغيت نقصد 7، غادي نكتب 4. بغيت نقصد مثلا 7، غادي نكتب l'adresse ديالها اللي هي 4. بغيت نقصد 52، غادي نكتب T 0 بحال هكا. Donc عرفنا la définition واش تعني، وعرفنا les adresses ديال le tableau. غادي نمشيو نشوفو كيفاش كنديكلاريو un tableau، كيفاش كنخدموه pratique. tableau كنديكلاريوه بشكل عام كيما كاع les variables، كنديرو النوع ديال الطابلو اللي عندنا. مثلا الا كان int، غادي نديرو int ونديرو السميه ديالو اللي هي T، ونكتبو في وسط المعقوفات la taille ديالو شحال فيه من case. مثلا بغيت انا 5 cases، غادي نكتب 5 cases. كاين ثلاثه الطريقات باش نعمر هاد le tableau. الطريقه الاولى هي نعمرو direct هنايا، ندير égal، نحل واحد جوج ديال les accolades ونكتب هنايا les éléments باش بغيت نعمرو. L'élément الاول وندير virgule. L'élément الجوج virgule, l'élément الثالث virgule, l'élément الرابع virgule و l'élément الخامس. بهاد الشكل هذا ندير point virgule. هاد الطريقة عمرت لي هاد le tableau نتاع 5 cases بهاد les éléments هادو. غادي نشوفو كيفاش نافيشيو هاد le tableau. هنا لو كان ندير exécuter ما غادي تافيشا لي والو، لانني ما درتش كود باش نافيشي هاد le tableau. غادي نشوف كيفاش نافيشي هاد le tableau. باش نافيشي هاد le tableau بطريقة simple اللي كاع كنعرفوها هي هادي: غادي ندير print pourcentage i وندير l'adresse اللي كنا قلنا بغيت نقصد هاد النمرة هادي. غادي ندير السمية ديال le طابلو والنمرة ديال l'adresse ديالها اللي هي D zéro. عاوتاني afficher l'élément الجاوج هو l'adresse ديالو، ندير D un l'élément الثالث، ندير D deux l'élément الرابع، D trois l'élément الخامس هو D quatre. هاد الكود غادي afficher لي هاد le tableau هذا. ندير exécuter، غادي تافيشا هاد الطابلو، ها هو. Donc نقدر نافيشيه بهاد الطريقة، ولكن حنايا غادي نافيشيوه باش كنافيشيوه déjà كنافيشيوه ب la boucle for. كنا شفنا على la boucle for باللي هي كتساعدنا. دابا الا جينا نافيشيوها بهاد الطريقه هادي، نعاود ال print في خمسة المرات، بزاف، غتدي لي حتى la mémoire. غادي نخدموها ب la boucle for. هنا واش راه يتعاود؟ كلشي راه يتعاود. ال variable هو هذا 0 1 2 3 هما اللي راهم يتبدلو، حتى حاجه ما راها تبدل. هنا غادي نمشي نديكلاري واحد ال i ونعطي لها هاد ال variable هذا نتاع 0 1 2 3 4. نديكلاري variable هنايا i par exemple، وغادي نجي ندير ال for. عوض ما نكتبها خمسة المرات غادي نكتبوها غير مرة واحدة. نديرو for i égal à، منين كتبدي؟ من zéro. غادي ندير zéro، ندير point virgule وندير فين تكمل. كتكمل في quatre. غادي ندير i أصغر أو تساوي quatre point virgule، كتزيد بالواحد، zéro un deux trois، غادي ندير i plus plus. i plus plus كتعني أننا كنزيدو بالواحد، ونحل deux accolades ونكتبها غير خطرة واحدة. نكتبوها غير خطرة واحدة هنايا، وبلاصة هاد ال zéro هذا دركا هادشي كامل نمسحوه. بلاصة هاد ال zéro هذا غادي نديرو ال variable اللي هو i. i راه كيمشي من ال zéro، مرة غادي يكون zéro، مرة un، مرة deux، غادي تبقى تتعاود ليه هنا. Donc ها حنا خدمناها ب la boucle for، تافيشا لنا الطاب. كتبنا بي print وحده احسن من نكتبوها كامل. Donc هذا الكود ديال l'affichage ديال un tableau، وشفنا الطريقه الاولى كي نديرو نعمرو un tableau. كنعمروه بهاد الطريقه الا كنا عارفين حنا النوامر اللي غادي يعمروه فيه ولا les éléments اللي غادي يعمروه فيه. الطريقه الجوجه باش كيعمر un tableau، الطريقه الجوجه هي هذه: غادي نعطي لكل adresse واش غادي تدي. ندير التسميه ديال le tableau، نحل واحد جوج معقوفات ونعطي l'adresse الاولى اللي هي zéro، ونقول له واش بغيت نعمر فيها، par exemple 5. L'adresse الجاوجة بغيت نعمر فيها par exemple شي عدد، نقول له par exemple نعمر فيها 9. L'adresse الجاوجة الثالثة، دابا l'adresse الثالثة غادي نعمر فيها par exemple 22. L'adresse الرابعة غادي نعمر فيها 44، و l'adresse الخامسة غادي نعمر فيها par exemple 11. Donc هذه طريقة باش عمرت هاد le tableau هذا، درت كل case l'adresse ديالها وصيفط لها واحد l'élément، وهذا كود باش يافيشي لي هاد le tableau. Donc غادي نافيشي، ها هو l'adresse الاولى اللي هي D zéro، قلنا كتبدا من zéro، عطيناها 5. L'adresse الجوجة اللي هي D un عطيناها 9. L'adresse الثالثة. هي T2، عطيناها 22، وهكذا. هاد الطريقة جاوجة باش نعمرو un tableau. باقي لنا الطريقة الثالثة. هاد جوج طريقات اللي شفناهم الا كنا حنا عارفين les éléments ديالنا، بصح الا ما كناش حنا عارفين les éléments، مثلا l'utilisateur اللي غادي يدخلهم، غادي نديرو هاد الطريقة الثالثة تاع l'utilisateur اللي يدخل. Donc الا بغيت l'utilisateur اللي يدخل هاد النوامر هادو، واش غادي نجي ندير؟ غادي نقول له print اللي يطبع l'utilisateur، نقول له par exemple entrez l'élément de la case الأولى اللي هي zéro، يعني de la case zéro. غادي نجي ندير هنا لتحت scan وندير l'adresse ديال la case zéro باش اللي دخلو هو هنايا غادي يمشي direct l'adresse الأولى ديال la case zéro. Scan، نحل جوج ديال les guillemets وغادي ندير pourcentage i، وغادي ندخل int. داكشي علاش ندير pourcentage i، وهنايا ندير and ونكتب l'adresse ديال la case الأولى اللي بغيتها تدخل. L'adresse هي T zéro. Donc هاد الكود هذا غادي يعمر لي غير la case الأولى، صافي. انا بغيت نعمرو كامل، واش غادي نجي ندير؟ غادي نكوبي غير هادي نعاودها 5 الخطرات، 4، ها هي 5. نجي نبقى نبدل هادي نتاع la case zéro، يعني la case الأولى، نجي نقول له عاوتاني دخل نتاع la case الجوجة اللي هي un، l'adresse ديالها un، la case ندير l'adresse ديالها هنايا، نقول له la case الجوجة par exemple الثالثة اللي هي l'adresse ديالها deux، نقول له عاوتاني دخل ديال la case الرابعة اللي هي l'adresse ديالها trois، ونقول له دخل la case التالية اللي هي l'adresse ديالها 4، هي la case 5، لحقاش بدينا من ال zéro. Donc وهذا التحتاني قلنا شفناه هو le code ديال l'affichage. Donc هذا كود باش ندخلو نعمرو le tableau، ولكن l'utilisateur اللي يعمرهم. قال لي entrez l'élément de la case zéro. Donc غادي نعمرو حنايا، نديرو مثلا 33. قال لي entrez l'élément de la case un، دركا 33 مشات ل T zéro، وجا قال لي entrez l'élément de la case un. غادي نجي ندخل مثلا 11، فين غادي تمشي؟ غادي تمشي ل T un، حقاش حنا دايرين scan T un. غادي يمشي لي عاوتاني la case deux، يقول لي دخل l'élément de la case deux اللي هي trois، غادي ندخل 55، مشات la case، مشات ل T deux direct. غادي ندخل دابا la case quatre اللي l'adresse ديالها trois، غادي ندخل 99، ندخل la case الرابعة عاوتاني 88. Donc direct عطاني هو هادشي كامل مشى les cases، هو le code ديال l'affichage و afficha لي الطابلو هنا. الطابلو ديالي هو هذا 33 11 55 99 88، ها هو اللي دخلتهم هنايا ت afficha لي هنا. Donc هذه طريقة باش l'utilisateur يدخل. قلنا شوفوا هاد الطريقة هذه فيها الجمل بزاف ولا la mémoire مشات عاوتاني. هذه الطريقة الكلاسيك غادي ندخلوها ب la boucle for، كلشي كيخدمها ب la boucle for. غادي نشوفو غير واش راه يتغير. اللي راه يتغير هو هاد ال zéro، هاد الشيء اللي هنايا نتاع la case، يعني غير les adresses اللي راهم يتغيروا الا لاحظتوا. Donc les adresses غادي نديرهم في variable اللي هو i، غادي نديرو for، نديرو i égal منين راه تبدي من zéro وكتكمل في 4، donc غادي نديرو égal zéro point virgule i أصغر أو تساوي 4 point virgule i plus plus. Donc نحلو واحد les accolades ونكتبوها غير مرة واحدة. نكتبو هادشي اللي راه يتعاود غير مرة واحدة، print scanf، print scanf، print scanf، راهم يتعاود، غادي نكتبوهم هنا بحال هكذا. نمسحو هادو، نشوفو بعدا شكون اللي راه يتعاود. Les variables، قلنا ال zéro غادي مرة تكون zéro، مرة un، مرة deux، مرة trois، و l'adresse مرة zéro، مرة un، مرة deux، غادي حتى ل quatre. Donc غادي نبدلوها، غادي نديرو هنايا ال variable اللي هو i. باش نديرو ال variable في وسط print، مغاديش ندير بحال هكا i في وسط print. الا درت هكذا تخرج لي i كيما راه. غادي نجي ندير هنايا pourcentage i، كتعني int، ومور les guillemets غادي ندير واش بغيتي تكتب في وسط pourcentage i. هاد pourcentage i عنيت بها ان رقم غادي تكتب هنايا. واش هو هذا الرقم اللي غادي نكتبو مور virgule؟ اللي هو i. ونجي هنايا في وسط scanf نكتب directement i، صافي، ونمسح هادشي. شفتو شحال من سطر هنايا كتبناها؟ For غير بجوج سطور، غير مرة واحدة. Donc هادي طريقة باش يكتبها l'utilisateur يدخل، وهذا l'affichage. غادي نعاودو exécuter. عطانا هكا لحقاش ما فيرميناش l'exécution لها تحت. Donc هنايا غادي نكتب، ندخل les éléments، l'élément ديال الاول ديالي 55 مثلا، 11، 0، 3، 2، صافي. ها هما تافيشاو لينا 55، 11، 0، 3. هاد الكود هذا اللي راه هنا خلاني ندخل نعمر le tableau ديالي، وهاد الكود اللي هنايا ديال l'affichage ديال ال tableau، affichage ديال ال tableau. Bon، تقريبا هادشي اللي كاين في الطابلو.